باعوا حبايبي، باعوا باعوا. طبعا الريحة صدق صدق ما احكي لكم شلون راح اقوم اجيب المبخرة واشغل حتى تشتمون الريحة، وما راح تشتموها، بس انه والله راح اجيب مبخرة واجي، انتظروني راجع لكم. شغل البخور، فحم. ورا الفحم ما راح يشتغل. طبعا شنو هاي؟ لا دخان ولا هم يحزنون. ايش راح نسوي؟ راح ناخذ اصغر قطعة. وينك اصغر قطعة؟ وينك وينك؟ تعالي، هاي اصغر قطعة راح نخلي هاي، شوف ايش راح يصير. تعالوا وياني يا عين. ايش راح يصير؟ هلا هلا بحسك، هلا يما صدقة للريحة يما. دك هاي شنو؟ دك اموت انا. لا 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 لا، شي دمار، شي خيال، فوق الخيال، فوق. اوبا شو الريحة هاي؟ لا لا لا، اللبان.